خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أيها القارئ العالمي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. ما أجمل الصوت وما أحسن التلاوة تلاوة القرآن الكريم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات في الفردوس نزلا. ما شاء الله ما شاء الله. دخلنا في الجنة الفردوس. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. صوت المبروك صوت المبروك أيها القارئ العبد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات في الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حياك الله. بارك الله في تلاوتك الجذابة القرآنية. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد
ما شاء الله ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه ما شاء الله. جزاك الله حياك الله حياك طيبا مباركا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة اللهم ارزقنا تلاوة القرآن الكريم آلاء الليل والنهار. الله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد بسم الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى والضحى Giving thanks for your glorious and excellent reciting the Holy Quran. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى والضحى والليل إذا ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله ووجدك ضالا فهدى ووجدك
بتلاوتك العجيبة يا شيخ عيد شعبان. اليوم لنا عيد ما شاء الله. اللهم زين قلوبنا بتلاوة الشيخ. والضحى والليل إذا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى والضحى ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى أحسنت. ولسوف يعطيك ربك فترضى. جميل ما شاء الله. لا
ونور قلوبنا بنور القرآن. مرحبا شيخ عيد شعبان، صلواتك جميل جدا ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما لا إله إلا الله لا ولله الحمد ولله الحمد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله ما شاء الله جميل جميل جدا جدا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم إذا
تكبير. اللهم افتح لنا فتحا مبينا، اللهم تقبل توبتنا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا إنه كان توابا إذا تكبير. ما شاء الله. اللهم ارزقنا لنسبح بكرة وأصيلا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله لله تكبير، لله تكبير، لله تكبير. اللهم اهدنا صراط المستقيم صراط الانبياء والمرسلين. حياك الله حياة طيبة مباركة يا ضيفنا الحبيب. ذلك الكتاب لا ريب فيه. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. لله تكبير، لله تكبير. اللهم زد قوته واعتدالنا بنور القرآن وتلاوة القرآن الكريم. فيه هدى فيه هدى فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. جزاك الله جزاء خيرا جزاء مشكورا موفورا. Our dear honorable star of the very Quran, never forget you have found in your heart inspired by the inspiration and increase the faith of the great Rabbul Alamin. Thanks to you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أيها القارئ العالمي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. ما أجمل الصوت وما أحسن التلاوة تلاوة القرآن الكريم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. ما شاء الله ما شاء الله. دخلنا في الجنة الفردوس. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. صوت المبروك صوت المبروك أيها القارئ العبد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حياك الله. بارك الله في تلاوتك الجذابة القرآنية.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. ما شاء الله ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه ما شاء الله. جزاك الله حياك الله حياك طيبا مباركا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن
تلاوة القرآن الكريم آلاء الليل والنهار. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى والضحى Giving thanks for your glorious and excellent reciting the Holy Quran. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا
بتلاوتك العجيبة يا شيخ عيد شعبان. اليوم لنا عيد ما شاء الله. اللهم زين قلوبنا بتلاوة الشيخ. والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى والضحى ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى أحسنت. ولسوف يعطيك ربك فترضى. جميل ما شاء الله. لا
نور قلوبنا بنور القرآن. مرحبا شيخ عيدي شعبان، تلاواتك جميل جدا ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما لا إله إلا الله. جميل جدا جدا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا
اللهم افتح لنا فتحا مبينا، اللهم تقبل توبتنا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا إنه كان توابا إذا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. لله تكبير، لله تكبير، لله تكبير. ما شاء الله. اللهم ارزقنا لنسبح بكرة وأصيلا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لله تكبير لله تكبير لله تكبير. اللهم اهدنا صراط المستقيم صراط الانبياء والمرسلين. حياك الله حياة طيبة مباركة يا ضيفنا الحبيب. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. لله تكبير لله تكبير. اللهم زد قوته واعتدالية بنور القرآن وتلاوة القرآن الكريم. فيه هدى فيه هدى فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. جزاك الله جزاء خيرا جزاء مشكورا موفورا. Our dear honorable star of the very Quran, never forget you have found in your heart inspired by the inspiration and increase the faith of the great Rabbul Alamin. Thanks to you.